استاذ مصطفى، ابن اختي ما محتاج، الحمد لله، انت تدري الحمولة هاي حمولة عريقه، اهل خير وحظ وبخت، بس كل ما في الامر السبب ترشيحه احنا قدمناه، احنا وجوه شيوخ، وبالاخص الشيخ فاضل نايف حسن شيخ دواشات العام زكاة ورشح المكان هذا المنصب. الشخص ما رايده، بس هو كل ما بباله الله يريد انه يخدم منطقته واهله واصدقائه بكل مكان، فاحنا توجهنا وجيناكم امن بالله وبيكم ان شاء الله. اي والله اريد عوناتكم ويانا. والله ما نقصر. حق الاخوة، العمومية، الصداقة، رايدين وقفتكم ويانا. كل اللي موجودين هم ما يقصرون، يعني مو احكي نيابة هم ما يسمعوني والله. انا سامع منهم حكي، نعم، وملتمس منهم شيء، وان شاء الله ما يقصرون. انا هاي تروح طبعا، فاحنا نقول الاصوات تروح ولا عندكم لا عندكم مرشح ومضيف كلام، لا والله ابدا، وبي كفو، لا والله خلوه، بس لا ما عندكم احنا اخوتكم. والله انتم بكل اطمئنان تعطيه ان شاء الله للشخص المناسب بهالمكان المناسب هذا. ومن احتاج اروح لاتبع الباب، اريد فزعتكم ويانا، ودويتشي هو خالك، وهسه هم قاعدين يمي، واخوتك ما لحقوا وما اجوا معذورين. بريد وقفتكم ويانا. ها تسلم خالو، تسلم يا عيني. مشكور. انا قلنا خاف يجوكم جماعة ها وزحمه تعطون كلام، هاي جاية اوليه ان شاء الله يجيكم. من بارك الله فيكم، والله توتن عافيتكم والله. لا مادة ولا محتاج الدرجة الوظيفية. هو يريد يخدم. انا جاي اخدم، ادي خدمة، ادي اسوي شيء بالممكن. والله العظيم مبلغ، يعني مبلغ مو هين ودرجة طبعا. اول شيء انا مبلغ ما محتاج. ما محتاج عمي. وثاني شيء انا بتشدهن منين هالنجوم الثريا، الغربية هالنسبه وصباعها شرقية.